المرتب بقى، ياه ده انا بستنى اللحظه دي 30 يوم، بستنى 30 يوم يا ابن الحاج. بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ بتعد ايه؟ ما انت عارف انت بتقبض كام. بتعد ايه؟ بتعد ايه يا حبيبي؟ عدني كمان، عدني. ايه اللي بركتي؟ ايه اللي بركتي اكتر؟ ايه اللي بركتي؟ يا ابني استنى، مش بشوف هصرف ايه واعمل ايه وادفع ايه اللي عليا عشان اشوف هيتبقى لي كام؟ هشوف هيتبقى لي كام ولا هعيش ازاي لاخر الشهر الجاي. ما انت عارف كل شهر بعد ما بتدفع اللي عليك بيتبقى لك بتاع 700 800 جنيه بتكفي بيهم نفسك. بتعد ليه؟ ما هي نفس الحاجه. انت بتعدني ليه تاني؟ ما تعدنيش يا عم، ما تعدنيش. ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ انت صغرت ليه؟ ايه ده؟ مالك؟ في ايه؟ متضايق ليه؟ ان انا بصغر؟ ما طبيعي ان انا اصغر. هي الدنيا كده. انت هتكبر ومرتبك هيصغر. مالك؟ في ايه؟ ما تخاف عادي، مفيش حاجه. لا مفيش، اصل انا ما بلحقش كل شهر، ما بلحقش. ده انا بقعد يومين، انت بتقعد معايا يومين وبعد كده انا بشحت بقيت شهر. مش معقول. ما هو انا كده احب يعني، يا بخت من زار وخفف، مش هتلاقيني كتير. طيب يومين كمان يعني، اقعد معايا يومين كمان، يومين بس. لا مش هقعد. اشوف وشك بخير، هتوحشني. اشوفك الشهر الجاي. طيب ما تاخرش بقى. هستناك. سلام.